العوائل العراقية بعد الضربة الإسرائيلية على إيران كلها طلعت وقعدت بالشوارع تنتظر السيارات تجي تاخذها وتروح. أغلب العوائل اللي بالليل قاعدة سامعين القصف والطيارات اللي فايتة من فوق قم، زين، والأسعار مال السيارات هم يسموهن الأوتوبوس. البارحة كانت ب8 ملايين، العفو، ب800 تومان. اليوم صعدت الأسعار، النقل من قم إلى مهران 1,700,000 تومان، يعني تقريبا أكثر من ضعف صعدت. زين، وهاي العوائل العراقية قاعدة بقم كلها طلعت بالشوارع خارج الفنادق. كلها الرحيل الرحيل، البلد لم يعد للسكن. هاي النسوان العراقيات. بس هذا الحجي مو من عندنا.